صباحكم خير، كل عام وسوريا الحبيبي بألف ألف خير، إن شاء الله بيعم الأمن والأمان على سوريا الحبيبي. أنا ربيع حمدي مقيم بألمانيا، حبيت أعيدكم عبر قناة الأخباري السوري على برنامج صباحكم غير. بحب أنا دوب عنا بالسماء كالنسورة، صد العدا بصدري كني سوري، وبعدكم بتسألوني كني سوري، أنا سوري وبعتز يا أغنى الحبايب. أنا داود من ألمانيا، حبيت عيدكم أضحى مبارك على كل السوريين، حبيت عيدكم أشاشة الأخباري وعيد أهلي ورفقاتي، وإن شاء الله يحمل العيد كل الفرح والمحبة والخير على سوريا الحبيبة، وصباحكم غير على الأخباريين السوريين. من العاصمة الروسية موسكو لجميع السوريين، كل عام وأنتم بألف خير، والعادة عليكم بالصحة والسلامة يا رب العالمين، وإن شاء الله يعم الأمن والأمان على سوريا الحبيبة. تحية لمشاهدين الأخباري السورية ولمتابعين برنامج صباحنا غير. صباح الخير، أنا صوبك الصالح من سوريا، مقيم بأستراليا. حبيت عن طريق قناة الأخباري السورية برنامج كل صباح وغير عيد أخواتي وأهلي وأصدقائي، وقول لهم كل عام وكل ألف ألف خير يا رب، العادة عليكم بالصحة والعافية، عيد أضحى مبارك للجميع، وكل عام وأنتم بخير سوريا الحبيبي، وإن شاء الله عيد الجاي يرجع الأمن والأمان والاستقرار يتأول أكثر يا رب، كل عام وأنتم بألف خير. صباح الخير وكل عام وأنتم بخير، أنا مؤيد سوري مقيم بالبرازيل، حبيت عايدكم وعايد أهلي وعايد ناسي وعايد أصدقائي عبر الأخباري السورية برنامج صباحكم غير، وحب لكم كل سنة وأنتم سالمين، إن شاء الله بيرجع الخير والأمان لسوريا مثل أول وأحسن يا رب، ونرجع كلنا لنعيش في بلدنا الغالي سوريا. صباح الخير وكل عام وأنتم بخير، وينعاد عليك سوريا بالخير يا رب. صباح الخير وكل عام وأنتم بألف خير، عيد أضحى مبارك على جميع السوريين. عم نحكيكم من الوسط التجاري من حمص على هوا الأخباري السوري، إن شاء الله العيد يحمل الازدهار والخير والبركة لأهل سوريا جميعا، كل عام وأنتم بألف خير يا رب. صباح الخير، يسعد صباحكم، إن شاء الله كل عام وأنتم بألف خير. أنا سارة من بلدة الهناب، حبيت عيدكم ميلادي وعيد أضحى مبارك يا رب، وينعاد عليكم بالصحة والعافية، صباحكم غير. أضحى مبارك من حلب الشهباء، بنقول لكم كل عام وأنتم بخير، نتمنى العم الأمن والأمان بسوريا. من مدينة السلام، مدينة المحبة، مدينة السلامية، نقول لكل الشعب السوري بمناسبة قدوم عيد الأضحى المبارك كل عام وأنتم بألف ألف خير. مرحبا من حمص ومن شارع الغوطة تحديدا، أضحى مبارك على جميع السوريين، حبينا نعايدكم على شاشة الإخبارية السورية وصباحكم غير، كل عام وأنتم بخير من حمص. نحن من قلب مدينة السلامية نحب نقول لكم بمناسبة حلول عيد الأضحى المبارك كل عام وأنتم بألف خير، والوطن وأهل الوطن جميع إن شاء الله بيضلوا بألف خير. من دير الجور كل عام وأنتم بخير.